هالمرة بيك معه حق، هيدا الشماس أكبر منك بكتير. من كل عقلك بابا رفضه لأنه أكبر مني بالسن. لكن ليه رفضه؟ لأنه بنظره دجاجة بتبيض ذهب. عيب يا جنات تحكي عبيك هيك. آه والله؟ ومش عيب اللي هو عمله فيي؟ طيب افترضي إنه بيك وافق على نجيب الشماس، أنت رح ترتاحي معه؟ ولا بعد كم شهر رح تحسي إنك بحاجة لشاب وتكونوا سوا تنيناتكن مثل شي وردة عم تتفتحوا سوا للدنيا؟ طيبة قلبه وحنانه هن اللي رح يعوضولي عن فرق سنين اللي بيناتنا. هيدا اللي كنت خايفة منه. أنت عم بتدوري بنجيب الشماس على حنان بي ما لقيتيه مع بيك. أنا عم دور على رجال عنده دماغ يفكر. بعدين نجيب الشماس غني، يعني بحياته ما رح يطمع بمصرياتي. بالعكس وعدني إنه رح ينتج لي أفلام ورح يشهرني أكتر وأكتر. والحب يا جنات؟ أنا جربت حبي قلبي، تعبت كتير. هالمرة رح جرب حبي عقلي، ويمكن مع الوقت عقلي يأثر على قلبي. ستوب! اطبع! مبروك يا جماعة. شكرا. كل فيلمي وانت طيب يا أستاذ نياز. مبروك. شكرا يا جماعة. مبروك يا جماعة. ختامها مسك يا صبوح. مين كان يصدق ان احنا نخلص الفيلم بالسرعة دي رغم العطلة اللي احنا تعطلناها في البداية؟ بكفي يا أستاذ نيازي، أنا كتير زعلان لأن الفيلم خلص. ليه؟ حاسس كأنك آخر مرة رح تمثل؟ لا بس رح أشتاق للأيام الحلوة اللي عشناها بالتصوير. يا سيدي الأيام الحلوة تتكرر في الفيلم الجديد. على فكرة أنا عامل لكم عزومة كبيرة قوي الليلة دي بمناسبة نهاية التصوير. أستاذ نيازي أنا عايز أفكرك بآخر دفعة في الكونتراتو. أنت عايزة باباك يعمل لنا مشاكل تاني؟ أنا ماليش دعوة في بابا، أنا اتفاقي كان معاك. طيب اصبري عليا حتى يومين تلاتة. أنا مزنوقة في الفلوس النهاردة، وإلا مش هقدر أحضر عزومة الليلة دي. حاضر يا ستي، نتقابل في المكتب بعد ساعتين. بعد في شي بالخزانة؟ إيش يا صغيري ماني بحاجة لإله. طب فتشي بعد. بدك بيك يحس فينا. رح أشتاق لك يا صباح. أنا كمان رح أشتاق لك يا سوسو. ولا ماما ولا نجاة ولا أنطوان ويمكن لبابا، بس ما في حل تاني. انت بتعرف الماما لما توعى بكرة وما تلاقيك شو رح تعمل؟ فهمي وقولي لأني بحبها كتير وما بقدر استغني عنها، وبعدين أكيد رح نرجع نلتقي. بسرعة بسرعة قبل ما حدا يشوفنا. أعطيني أعطيني عنك. ظهرت بمعجزة من البيت. اطلعي ورا ورا. اطلع بسرعة يا صفر بسرعة. تسلم لعيونك استاذ سعد، بس انا عندي منك طلب خاص. طمني بالك يا صباح، انا هون بصفتك كصديق مش كصحافي، وخبر زواجك مش رح انشره غير ما انت تقوليلي. بس انطر شوي كون سافرت انا ونجيب عشمال قضينا شهر العسل عند اهله. اسمعني يا عريس، انا بحذرك تاخد صباح منها. طمن يا استاذ ايسر، انا عارف اني تجوزت نجمة كبيرة، في ملايين المعجبين بلبنان وبمصر بيشاركوني بحبها. ما صدقنا ترجع على بيروت، بتقوم بتطلع على طرابلس. ما تخافي يا أميرة، ما دام صباح هون يعني رح تشوفيها كتير. مبروك يا حبيبتي. مبروك لملومتي حبيبتي، لو ليكي أنت وفاضل اليوم أنا ما كنت تزوجت. نحن لو ما منك يا صباح أنا ولميا ما كنا تجوزنا ولا كنا جبنا كلودا. تقبرني كلودا أول وحدة رح تقلي يا خيلتي. إيه وأنتي كمان هلأ تشاطري وجيبي لنا بيبي، قلي أنا كمان يا خيلتي. يا ريت أمي وإخواتي كانوا معنا بهالنهار الحلو.